كان مجموعة من الطلاب العرب من جنسيات مختلفة مبتعثين للدراسة في إحدى الدول الأوروبية، وفي إحدى المحاضرات دخل عليهم عميد الكلية وأخبرهم بأنه سيزورهم أحد القساوسة الكبار. دخل القسيس وبرفقته عدد من الشخصيات. انتظروا حتى انتهت محاضرة الدكتور. توجه القس إلى منصة الدكتور المحاضر فتكلم عن العلم، وختم كلامه بقوله: إني أريد أن أسأل الطلاب المسلمين بعض الأسئلة. طرح القس أول أسئلته قائلا: جاء في القرآن أن النبي محمد أسري به في ليلة واحدة من مكة إلى فلسطين، وأرج به من الأرض إلى السماء السابعة وعاد في ليلته. كيف يحدث هذا وأنتم تعلمون بعد المسافات بين الأرض والسماء وبين كل سماء وسماء؟ أجيبوني. فقال أحد الطلاب من جنسية عربية: أيها القس، قارئ الأخبار في إذاعة لندن قبل أن يكمل الكلمة الواحدة من الخبر وهو في وسط لندن يتلقاها في جزء من الثانية مستمع آخر في أقصى الشرق أو الغرب. فإذا كانت هذه قدرات الراديو وهو من صنع مخلوق آدمي، فكيف بقدرة الخالق جل وعلا الذي هو على كل شيء قدير؟ فقال القس: أحسنت، وهذا هو الذي بخاطري أنا أيضا. فاكتظت القاعة بالتصفيق للطالب لأكثر من 10 دقائق متواصلة. ثم قال القس: عندي سؤال آخر. قال الطالب: هاته. فقال القس: إذا سقطت طائرة في المحيط الهادي وبها مئات الركاب فماتوا جميعا، ووقع حادث قطار في نفس الثانية وبه عشرات الركاب في إحدى المدن الصينية، كيف يقبض ملك الموت أرواحهم في نفس الجزء من الثانية مع تباعد المسافات وكثرة عدد الوفيات في ذات اللحظة؟ أجيبوا لي. فقال الطالب: أيها القس، هذه المدينة التي نحن وأنتم فيها الآن كم فيها من مصباح كهربائي مضاء؟ قال القس: فيها مئات الآلاف، بل ربما ملايين المصابيح المضاءة. فقال الطالب: أليس مفتاحا واحدا صنعه مخلوق آدمي يطفئها في جزء من الثانية؟ فقال القس: بلى. فقال الطالب: فكيف بملك يرسله الخالق جل جلاله لقبض أرواح من حان أجلهم من المخلوقين؟ ثم تلا الطالب قول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، فإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. صدق الله العظيم. فدوت القاعة بالتصفيق مرة ثانية، ونهض الطلاب من أماكنهم وحملوا زميلهم على أكتافهم وأخذوا يدورون به بين أروقة الكلية، وأقاموا له حفل عشاء كبير تكريما له وإعجابا بسرعة بديهته. انسحب القس من القاعة ولم يكمل أسئلته. وفي النهاية ما علينا إلا بالدعاء: اللهم وفق ذريتنا للحق وأنر بصائرهم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك.